تعال نرجع نجرب. نحن بدنا يمين. Stand by, set, and action! ما بنعرف تفاصيل. إيه ما تزعلي مني ma chérie، أنا استأذنتكم على فكرة قبل ما أفوت على البيت. ما بنعرف تفاصيل. إيه لا تزعلي مني ma chérie، على فكرة أنا استأذنتكم قبل ما أفوت على البيت ها، بس عن جد عن جد wow. Action. بس عن جد wow. شو؟ قولي. بس هيك؟ ايه بس تسليمة هي. اكشن. عن جد wow. قلنا لك انه صاحبة البيت تحت وراحت رفيقتي تنادي لها، بس انت خلال ثانيتين صرتي بنص الصالون. في ناس قالوا لي هذا البيت عارضينه انتم للبيع وانا جاي، لا مو هيك. لا ابدا، للبيع. هلا خبروني في صبايا ساكنين للبيع. Action. No مدام اكيد ماني مخربطه، وبالعلامه قالوا لي في كوشة صبايا قاعدين بالبيت وساكنين فيه مؤقتا، صح؟ لك كيف يعني مؤقتا؟ مين هدول اللي قالوا لك؟ طيب ليكي بس لحد هلا يعني ما قلتوا لي شو طالبين بالبيت. مش هدول الجماعة اللي خبروكي؟ عمدا بس ما قلتي لي شو طالبين بالبيت. Sorry. Still ما قلتوا لي، صرنا عم نعمل بروفات ما عرفت انه ايش. يلا and action. ليش الجماعة اللي دلوكي على البيت ما خبروكي؟ خبروني بلا، قالوا لي يعني انه اذا عجبني البيت واعتمدت عليه منتمم الاوراق وكل هالقصص هي باسرع وقت، لانه قلت لهم انه انا مستعجلة يعني وضايق خلقي وحابة استلم دغري انتقل يعني. بتعرفوا رح شوف جوا شوي، معليه يلا. يعني في شاكل وشنطة؟ اللقطة اللي بعدها انت بنفس هي الزاوية رح تفتح الباب و بروفا اكشن. لا تضلي تزني براسي انت وهي، قصة المصاري بتتدبر، أهم شيء إنه هي ما تعرف إنه عندنا مشكلة بالموضوع. يا الله قديش بتزنوا، بتضلوا تنقوا فوق راسي، كم مرة صرت قايلت لكم قصة المصاري بتنحل. والله؟ اكشن. يا الله قديش بتنقوا، بتضلوا تزنوا فوق راسي، بتضلوا تنقوا، كم مرة صرت قايلت لكم إنه قصة المصاري بتنحل، أهم شيء ميديا ما تعرف إنه عندنا مشكلة بالموضوع. طب يا هلوش يعني تخيلي بكره تجي بنتها ومنكون قادرين ناخذها ونجيبها ونمشورها. تعال نرجع نجرب. نحن بدنا يمينك شوي، يمينك بالوقت. رح تعالي. يمينك ننزل. ايوه تماما. وصلتي، ما لقيتي غير هي الشرنة ريري بتعطي نور مصاري، بتكبهم بالشارع ولا بتعطيها ولا ليرة؟ يلا نهدي صوت برا. وصلتي، ما لقيتي غير هي الشرنة ريري بتعطي نور مصاري، بتكبهم بالشارع ولا بتعطيها ولا ليرة؟ Bonsoir. كثير bonsoir. خلص اتفقنا، بكره بنظبط الاشياء وهي وعم تكملي شغلك اللي بالشنطه. يلا اكشن. خلص اتفقنا، هي مسؤوليتنا كلنا، بنشوف شو بنقدر نعمل وما بنحسسها بشيء ابدا. مشيت لقدام زيادة. اكشن. خلص اتفقنا، بنشوف شو فينا نعمل وبنساعدها. نسيت الكلمة. هي مسؤوليتنا كلنا. اكشن. خلص اتفقنا، بنشوف شو فينا نجمع وما بنحسسها بشيء ابدا.